متابعين القناة بتاعتي وغير المتابعين، أهلا بكم. خالد الغندور. سمعت خالد الغندور كان قاعد مع مين، سيف زاهر، وبيقول له أنا بحب خالد الغندور، يعني بيعجبني إن هو بشكل ما مهذب، مؤدب. ما تلاقيهوش مثلا يتريق على العيوب الخلقية بتاعت حد. ما تلاقيهوش مثلا يستخدم ألفاظ وحشة. يعني عنده الحد الأدنى من الاحترام الصراحة. بعيد عن فهمه للكورة ورؤيته للكورة، يعني برضو ناقصة ومنقوصة جدا. إنما هو إنسان يعني تقدر تحترمه. بس هو أوقات بيبقى بيضحك جدا الصراحة. يعني أنا سمعته وهو بيقول أنا نفسي والله العظيم، أنا هقول بقى، أنا هقول على الهوا أنا نفسي أبقى المدير الرياضي لنادي الزمالك والله العظيم والله العظيم هولعها. الواحد الحمد لله عينه حلوة. واحد هو بيعد على صابع الواحد، الحمد لله عينه حلوة. يقدر يشوف اللعيب يقول ده لعيب هيبقى كويس ولا وحش. يجي كده وقت التجديد، اقعد كده مع اللعيب، تعالى مش انت بتتنك، تعالى جبت كام جون، عندك كام سنة، شاركت مش عارف في ايه. قعد يكمل. انت مين قال لك يا كابتن خالد ان المدير الرياضي بيعمل الكلام ده؟ مدير رياضي ايه اللي عينيه حلوة ده؟ مش فاهم. انت هتشتغل كشاف؟ ده شغل سكاوتنج، ده شغل كشافة ده. مدير رياضي بيعمل حاجات تانية خالص يا كابتن. يعني انت على الاقل نفسك تبقى مدير رياضي كويس، انا ما عنديش مشكلة ان انت نفسك تبقى في مكان معين. يعني ابسط حاجة، روح اعرف المدير الرياضي ده بيعمل ايه، بيعمل ايه، وايه القدرات اللي المفروض تبقى عنده، وايه المؤهلات اللي المفروض تبقى عنده، اشتغل عليها. وانت عندك خبرات قبل كده في الكورة، تبقى مدير رياضي كويس. لكن تطلع تقول لي الواحد الحمد لله عيني حلوة سو فاني يا كابتن خالد. بس برضو ليك عندي كل احترام الصراحة. بس شكرا.